اي بي جيمنج وفيديو جديد. فيديو النهارده يا شباب جايب ماب خطيره جدا، انتوا اللي كتبتوها لي في التعليقات وصراحه سيفتها عندي وقلت لازم العبها، اسمها كاش جراب سيميليتور. انا الصراحه مش فاهم ايه فكره الماب دي، بس تقريبا بيقولوا الماب دي اسمها مدينه الفلوس. واو يا شباب مدينه الفلوس، اوبا يا ترى ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل يا شباب مش عارف بصراحه. يلا بينا بقى نركز في الماب وعايز اعرف هي بتعمل ايه. ايه ده؟ هو ايه ده يا شباب؟ انا مش فاهم لحد دلوقتي اي حاجة الصراحة. يعني المفروض اللي احنا تقريبا بندخل بنك. هو ده بنك ده؟ لا لا ده مش بنك يا عم. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده يا شباب؟ ايه ده؟ ايه الناس اللي عاملة ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انا مش فاهم ايه ده. واحد حواليه ناس كتير جدا يا شباب. طب دي ده بقى انا، طب الحركة دي بعملها ازاي؟ ولا المفروض ايه اللي بيحصل يا شباب؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ هو في ايه؟ وانا ليه مش عليا يعني اي دورية كده اي لون؟ لا لا انتوا لازم يا شباب تقولوا لي في الكومنتات الماب دي بتتلعب ازاي. انا دلوقتي دخلت مكان، ايه ده؟ في كمبيوتر. ايه ده؟ انا قعدت كده. ايه ده؟ قعدت على الكمبيوتر. ايه ده الشباب وفي ايه؟ بيقول لي تقريبا انت بتقعد عليه بفلوس ولا ايه ده؟ ودي انا قعدت كمان. ايه ده؟ ايه ده هينفع اقعد على البلاي ستيشن؟ ما ينفعش. ايه ده بقى اللي انا بمسكها ده يا شباب؟ يعني ده ايه ده؟ استنوا كده مش عارف لسه شباب مش فاهمها الصراحة. هي دي تقريبا اللي بمسك منها. اوه طب انا كده دلوقتي معايا كام؟ انا معايا صفر يا شباب. يا نهار ابيض العب الماب دي ازاي؟ اسف يا شباب لان انا بدخل فعلا بكون مش فاهم مش عارف اي حاجه في الماب. طب مين ده؟ مين ده؟ ايه ده؟ انت عايز ترقص يعني؟ خلاص يعني حبكت، يعني حبك الرقص دلوقتي يا جدع. طب يا عم يلا يا عم يلا يا عم نرقص يلا، مش لازم نعرف الماب بتتكلم عن ايه. لا لا يا شباب لازم نلعب بجد بقى، لازم نعرف فعلا الماب بتتكلم عن ايه او نلعبها ازاي دي. طيب مش هينفع كده. ده ظاهر لي عليه يا شباب فلوس 67 دولار. ايه ده؟ طب ايه ده؟ ده 400. اوه البرو. ايه ده؟ ايه ده؟ إيه ده؟ مش فاهم. 200. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الاسعار دي يا شباب؟ وده النوب 5 دولار. ايوه يعني ايه بقى يا شباب؟ يعني انا دلوقتي مش فاهم اي حاجه على فكره. ايه ده اختفوا فجأة وفي حاجة غريبة بتحصل؟ مش فاهم بصراحة يا شباب الماب دي، بس يعني انتوا كتبتوا لي في التعليقات. ما دام انتوا بقى يا شباب كتبتوا لي اوه دي فلوس. طيب يعني مش عارف، ما دام انتوا شباب كتبتوا لي في التعليقات يبقى انتوا بقى اللي قولوا لي في الكومنتات العبها ازاي، عشان لو انتوا قلتوا لي في الكومنتات العبها ازاي انا هلعبها تاني في فيديو تاني، لان انا فعلا مش فاهمها بس حبيت العبها عشان انتوا قلتوها لي في الكومنتات. طب يلا بينا. مش عارف. حتى اللي معايا يا شباب مش عارف ايه ده سبحان الله. طيب ندخل هنا بلاي ستيشن. ايه ده؟ ده بلاي ستيشن. بيقول لي ايه ده؟ ايه ده ماوس؟ يعني انا كل ده كان معايا ماوس. هنا معايا انا معايا 100 دولار لكن المفروض اللي انا تقريبا هعمل بيهم حاجة هنا يا شباب. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ مش فاهم بصراحة. طب هنا بلاي ستيشن برضك. احنا لازم يبقى نبص يا شباب الفيديو ده احنا نتفحص ونشوف فيه ايه في المكان ده ويعني ايه ده يعني لازم. اوه عربية اسطورة جامدة جدا. ومين ده؟ السلام عليكم. ماشي. ماشي يا شباب. ايه ده؟ طيب ايه ده؟ ده دانس رقصة. ماشي دي هنا رقصات. انا ظاهر لي بيقول لي هنا رقصات وهنا انيميشن شوب. ماشي احنا هنا المفروض يكون هنا يعني احنا انا يعتبر في الفيديو ده هتفقد المكان. جيم شوب. تعالوا كده نروح على جيم شوب. تقريبا انا هنا معايا ماوس. تقريبا ده ماوس. تمام صح كده ده ماوس. جيم ستوديو تقريبا هو ده جيم ستوديو. المكان ده دخلته قبل كده. ايوه انا دخلته يا شباب. تقريبا يعني هنا ناقص له ماوس تقريبا. انا كنت لسه قاعد من شويه. ما تقعد يا عم. ايوه المفروض بقى ندوس على حاجة خليها يعمل. طب ندوس هنا مثلا. ايه ده؟ ترى اللي بيحصل انت اللاعب بيرقص كل شوية يا عم. انت بتنرفزني يا عم ولا ايه؟ قاعد بيرقص كل شوية يا شباب. يا نهار ابيض. ايه ده؟ انا كتبته بالانجليزي اسف. هلا. طب نروح عند بنك. بنك اللي هي بنك دي بالاخضر اللون الاخضر. نشوف في هنا في ايه. يلا بينا. حتى بصوا في ناس واقفه مش فاهم حاجه. ولا مش ايوه ماشي. ايه بقى البنك ده بقى؟ اي تي ام. ماشي. وهنا مش عارف انا رحت فين بس ايوه هنا بقى بنعمل ايه هنا يا شباب؟
يعني انا فهمت اللي انا معايا ماوس، يعني ده اللي فهمته اللي انا معايا ماوس، المفروض بروح عند الكمبيوتر، وانا رحت عند الكمبيوتر بالفعل ومش فاهم حاجة، يعني مش عارف اعمل ايه هناك. ماشي يا شباب، ماشي ماشي. بحاول ان انا افهم اي حاجة في الماب، بس انتوا بقى اللي هتفهموني تحت في الكومنتات، لان انتوا اللي قلتولي العب الماب دي وانا الصراحة مش فاهمها. طيب ده مثلا اهو، بصوا المفروض ادوس كده عليه، بس انا معايا تقريبا معايا 100 دولار بس يا شباب، مكتوب في مكتوب لي فوق اهو، يعني المفروض ايوه هو ده يعني ينفع اعمل ده مثلا، دوس دوس على ده، مش بتدس لي؟ طيب اوه ايه ده، ايه ده يا شباب، يعني انا كده بقى عايز افهم بقى انا كده عملت ايه. اوه طب دي جامد يا شباب، بس انا كده بقى عملت ايه يا شباب، انا عايز افهم بقى، يعني هو كده معايا، المفروض بقى انا ايه اللي انا عملته دلوقتي؟ هلا هلا محمد، هلا بالشباب، المفروض ان انا جاي مسكته، يعني كده بقى نلعب بقى مع بعض ولا ايه؟ انا لازم افهم الماب ده يا شباب عشان باين عليها جامده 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 تقريبا بقى. طب تعالوا كده نروح على البنك، نروح على اي مكان، تقريبا الشخص ده يعني بيجي معايا، ما دام انا عملت كده يبقى الشخص ده بيسمع كلامي تقريبا يعني ولا ايه، مش عارف هو حتى ده باين على احوال يا شباب. ماشي مش بص بيمشي معايا، لما انا بمشي بص بخليه يمشي غصب عنه، امشي يلا امشي يا معايا اشتراه، وشوف شوف ورايا ناس كتير جدا، اوه عاش جدا، يلا بينا يا شباب، يلا بينا نروح على البنك نشوف بقى ده هيعمل ايه، يلا نجرب نشوف ده هيعمل معانا ايه. يلا بينا يا شباب، بص ده ب 360 وانا اصلا مش معايا المبلغ ده. ايوه شوفوا الكروس، بص واحد عامل كام واحد، ايه ده انا ما اعرفش مين مع مين، ولا الواد فين، ايه ده ايه ده ايه ده، الواد النوتي ده يا ابني تعالى يا ابني، ايه ده هو الواد راح فين؟ يا نهار ابيض عليك، انت فين يا ابني ازاي؟ طيب ده عجيب، طب انا اروح معاه يعني ولا هو اللي يروح معايا؟ ده عجيب جدا يا شباب، ايه ده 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 ده. لازم نطلع مثلا دي عشان يجي، طيب ولا ايه؟ ده غريب قوي يا شباب اللي معايا ده، ايه يا عم اهو اهو كده كده كده، ايه ده باين عليه شو، ايه ده عامل سكن شرير وايه ده، ايوه لازم لازم امشيه كده، تعالى كده تعالى كده، ده بيمشي بصعوبة جدا، ايوه تعالى كده عشان بس نفهم الماب دي فيها ايه. يا نهار ابيض ده كله داخل، تعالى يا جدع انت خايف ليه، ما تيجي ما تيجي معايا، اتفضل اتفضل اتفضل، انا مش عايز يجي ليه ده، طيب ده عجيب جدا، انا مش عارف بقى، المفروض ان احنا دلوقتي نشوف شخص تاني اهو، تعالى ده تعالى ده تعالى ده، ايه هو ده اللي هاخده، هو ده اللي هاخده يا شباب، ايوه المفروض بقى ده يعمل، انا قاعد بدوس عليه هو بس مش عايز يعمل ليه مش عارف، عجيب عجيب جدا الموضوع ده بتاع الماب دي غريبة الصراحة، مش فاهم بنا اي حاجة خالص، لا لا انا مش هقدر استحمل يا شباب، مش هقدر خالص استحمل في الماب دي في دوشة وانا مش فاهم اي حاجة خالص، ولا حتى الفلوس بتزيد. طب ايه الوش ده مثلا، دوسنا عليه ما عملش اي حاجة، لا لا يا شباب لازم تقولوا لي الماب بتعمل ايه دي، عشان واضح ان الماب دي حلوة، ويعني يعني مش عارف بقى بصراحه، انت اللي قلتها ما دام انت قلتها في الكومنتات اكيد حلوه يعني، ما علينا ده بس كده يا شباب، فيديو النهارده خلص، اتمنى يكون عجبكم فيديو النهارده، معلش انا مش فاهم بصراحه الماب، لكن انتوا بقى فهموا لي يا شباب في الكومنتات، عشان لو عجبتكم ويعني انا حاسس لها عجباكم اكيد، انتوا عشان هي عجباكم عشان انتوا كده، عشان انتوا قلتها لي في الكومنتات، فلو ما عجبتك ما تنساش تحط لايك للفيديو، ووصل الفيديو ل 100 لايك عشان نستمر ونلعب الماب دي، بس لازم طبعا تقولوا لي اللي انا يعني انا هعمل ايه في الماب دي، الماب دي فكرتها ايه، عشان انا بصراحه مش فاهم يعني اي حاجه، زي ما انتم شايفين هو مش فاهم اي حاجه خالص، فمش عايز اقعد اطول في الفيديو، انا اصلا مش فاهم لسه بحاول استكشف، فبس كده يا شباب، فيديو النهارده خلص، اتمنى يكون عجبكم فيديو النهارده، ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، فعل زر الجرس عشان يظهر لك كل الفيديوهات الجيمنج الجايه الجديده، بس كده اي بي جيمنج ابطال الجيمنج، وي